ممكن يكون هو تعبر. سلاح اقوى. يعني ثورات صارت بسبب قصيدة يعني. فالشعر مؤثر جدا، مؤثر على العقول وعلى القلوب. بالضبط، صح. استاذ، انا ما اريد اسال، اريد اسمع بعد. اسمعك. كيف؟ اي شيء بعد. بين حب الامس وحب اليوم يعني. الله. قلت تكنولوجيا حلوه، فاقول كلها حساب، دموعي وسهر ليلي ووقفتي على الباب، مسجلهن عليك جروح فوق جروح. زين. الخزن والنزف والطاب والما طاب. الله. ايش قد كنت تحترم لون البراءة البيك، على وجهك خجل متنسد المرقاب، ماخذ صفحة مني بكل كتر بالروح، واقول لك كل لك سوي لك الف حساب. عفت عالم لهفته ورحت للمجهول، عالم افتراض ومهزله والقاب، عارض صورتك للروعه والفتشي، شافوها الاصحاب واصدقاء الاصحاب. كل تعليق احس يطعن طعنه موت، يضغط ريك اللي يضغط عليك اعجاب، يقولوا لك حلو والمر يمر بالريج، المصيبة انت حلو واللي وصفك لا عاب. كتبوا لك شعر واعترف كل احساس، بس ما نوهوا منقول للسيارة. الله. نفس الصورة هاي اللي عندي صار سنين، تذكر بالقلم من لبستها حجاب، تذكر نفس الصورة هاي اللي عندي صار سنين، تذكر بالقلم من لبستها حجاب، تذكر كنت اضمها بنص كتاب الدين، ما امن عليك بحضن غير كتاب، تذكر كنت اضمها بنص كتاب الدين، ما امن عليها بحضن غير كتاب. شلون تكشفت للرايح وللجاي، وانا ما شوفت مكفاها للطلاب. الله الله. وتخيل كلام البيك يتغزلون، شايب مستعين بصورة أجمل شاب، طب سائل أدب وتمادى بالموضوع، سحك فوق القيم والشيبة والشياب. واحد قال لك دونك أبد ما أعيش، رفقا بالمتيم نحل جسمه وذاب، حسبالك صدق بفراقك يسلون، ذولا مربربين وعاشقين الراب، شالوا حسبالك صدق بفراقك يسلون، ذولا مربربين وعاشقين الراب، شالوا غيبتك ضحكوا عليك هواي، حتى تراهنوا تنجاب ما تنجاب. لا تعود عليهم كلهم يلعبون لعبة مزرعة ومحصولها تشذاب، بس لا تعول عليهم كلهم يلعبون لعبة مزرعة ومحصولها تشذاب، بس أنا الوحيد اللي فتك بي الشوق، أسس قوة جفن وطيوفك الدقباب، ما طب لك بياهو حتى ياهو تقول، ولا انتظرك تشرف على الواتساب، إذا تسأل علي تلقان ويا الليل، عزائب لسه فاكر والهوى غلاب، عزائب لسه فاكر. الله الله يسلمك. بصراحة علم. والله لان هي كلش تاثروا، حتى المصورين خطيه تاثروا كلش. صراحة لانه واقعية. لمستخدمين الفيسبوك. بالضبط، واقعية علماً، جدا. والله يعني الشخص يعني شنو تريد اقول اسمه الكامل؟ لا لا لا. انا هاي او شنو؟ شلون كتبتها العفو؟ كم يوم؟ أنا- شنو الاجواء اللي كتبتها؟ يعني شفت صوره يعني او صدفة. قاعدة تلعب المزرعة مثلا. سعيدة. لا يعني شفت صوره وقلت هذا موضوع يستحق ان اكتب عليه. أي اكتب عليه، وهو اكيد صار واقع حال، واقع، صح. صار واقع حال. صحيح. استاذ يحيى فعلا يعني احلى شيء من الشاعر.